هذا وين يدير. تفضل يا خالد تفضل. خمسين يا خالي ذاك بولو في l'original اليتايا ها tissu هايل ربي يبارك والله غير روعه. فيه من عامين حتى ل 10 سنين 11، فيه بنات وفيه دراري وجديد هذاك. السلام عليكم ورحمة الله، طلعونا ال live خاوتي، بارطاجيونا ال live، بارطاجيونا ال live. السلام عليكم السلام ورحمة الله، أم أولادي وعليكم السلام ورحمة الله. طلعونا ال live خاوتي، بارطاجيونا ال live. جبنا لكم خوتنا العزاز هذه الليبه اليوم تاع نساء، ليبه fin، كاينه اللي تلبس complet خوتنا العزاز كيما هكذا، وكاينه اللي تجي demi، كاينه اللي تجي demi طالعه فوق الركبة، فيها ال gris، فيها ال noir، فيها ال marron، فيها الباز، فيها les couleurs بزاف. كاينه اللي تجي هكذا demi نص، وكاينه اللي تلبس complet، كاينه هكذا تلبس complet، هذه تلبس complet، فيها les modèles بزاف. des couleurs قلنا فيها ال gris، فيها ال marron، فيها الباج. كيما هذه هاي السعر تاعها هذه 10000 فرنك، السعر تاعها 10000، تلبس standard، السعر تاعها 10000 فرنك. الله يبارك. احكم على الحاجة كريمة تاع ال sachet تاعها. الليبه هذه راهي غير ب 10000 فرنك. نعطيكم عينه برك، كمية راه كاينه كمية كبيرة ربي يبارك. كاين الموديل هذا هكذا يجيب ال dentelle، les couleurs راهم فيها les couleurs. كاين الموديل هذا كامل راهي في ال fin، هذوك 10000 المهم ثلاثة في بعضهم. ها السعر تاعها هذه خوتنا العزاز راهي غير ب 10000 اللي فيها هذه. كاينه حتى هذه الشبكة، هذه راهي الشبكة وين راهي تبان، ما نقدروش نحطوا الفوتو كيما راهو، سامحونا. السعر تاعها قلنا 10000 فرنك. الله يبارك، دوك تلقاوها في سله ان شاء الله، les couleurs فيها. عمي 10000، ها 3 ب 10000. شني خاوتنا العزاز، اللي يجي يشوف اللي يفتح ال boîte يعاود يرجع لنا واش يلقى في ال boîte برك، هذا مكان باش ما تفسدناش السلعة ما تخماش. الله يبارك، فيها ال fin وفيها تاع ال filet تاع الشبكة، السعر تاعها 10000 فرنك. المهم راهي فيها ال gris، فيها ال marron، فيها ال noir، فيها الباج. هاي كيما هذه تاع الشبكة، هذا الموديل تاع الشبكة كيفاش تجي. المهم هذه تلبس complet خاوتنا العزاز، هذه راهي تلبس complet، سعر تاعها 10000 فرنك. هاي وعندنا الخمار هذا ثاني، الخمار هذا السعر تاعو 15000، السعر تاعو 15000. فيه les couleurs ثاني ما شاء الله، الكمية راه كاينه كمية كبيرة، السعر تاعو 15000. الخمار السعر تاعو 15000، واللباس السعر تاعها 10000. عندنا الموديل هذا تاع ال body، هذا فيه بنات فيه دراري، في البولو، في l'original، في les marques. هذا السعر تاعو 50000، فيه بنات وفيه دراري. Les modèles، فيه les modèles بزاف. السلام ورحمة الله. فيه بنات وفيه دراري. ال tissu تاعو ربي يبارك ما شاء الله. هذا راهو كامل ماركة بولو. السعر تاعو 50,000. tissu هايل ربي يبارك ما شاء الله، coton 100%. فيه تاع البنات وفيه تاع الولاد. الله يبارك. كمية راه كاينة كمية كبيرة. افتح لي شوف هذه. تثبت الخيط. مليح فيها سروال مليح. زدنا اشتريك هو. ها معليش. قول كي تدخل شهرية تبون ان شاء الله. 50,000 coton 100% في ال polo madame. L'original tissu تاعو روعة، غسلو قلب. روح طيش هذوك ثم شوف مع المرابط اللي التحقوا بينا بال live خاوتنا العزاز. قلنا رانا جبنا اللبه هذه fine، فيها الشبكة وفيها ال filet. السعر تاعها 10,000 فرنك. اللبه راهي غير ب 10,000. وعندنا الخمار هذا السعر تاعو 15,000. خمار ب 15,000. خمار ب 15 واللبه راهي ب 10,000. اللبه راهي فيها الالوان ما شاء الله، كمية راه كاينه كمية كبيرة. بقات فيها 12 و 14 هذيك و6. شوفي تلقى مكتوبة رقم 12 مدام. 12 تلبس 12 14 تلبس 14. بقات 6 و12 و14 اختي العزيزة برك. هذا مكان اللي خاوتنا العزاز راهي ب 10,000. راهي كاينه اللي تلبس complet وكاينه اللي تجي فوق الركبة. ها السعر تاعها 10,000 فرنك. ام يعقوب العلم لله، ما نعرفش السبت تكون ولا ما تكونش. كاين الموديل هذا ثاني عرف كيفاش مخدوم. المهم اللي les modèles كامل راهم ب 10,000 فرنك. اختي قلبي في السلة دوك تلقاي مشاركي السلة الله يبارك. وشنو هي؟ ما تخليلوش هذوكم يا خالي. بقاو شحبات الاخرين. عندنا l'ensemble هذو خاوتي. Tissu روعه ما شاء الله، tissu روعه ما شاء الله. هذه تلبس من 3 سنين حتى ل5 سنين. هذه في تاع البنات تجيب ال capuche منها من فوق. هاي تجيب ال capuche، tissu روعه. كاين الموديل هذا بنوتي، كاين هذا بنوتي يلبس من 2 ل5 سنين. كاين الموديل هذا يلبس من 7 سنين حتى ل 11 سنة، من 7 سنين حتى ل 11 سنة. Tissu ثاني رائع. كاين هذا في الدراري، هام les couleurs تاعو ربي يبارك ما شاء الله. هذا السعر تاعو 120. Les ensembles هذو كامل السعر تاعهم 120,000. السعر تاعهم 120,000. كاين الموديل هذا يلبس من 2 ل5 سنين ثاني. Tissu تاعو روعه ما شاء الله، الله يبارك. هذه l'ensemble السعر تاعها 120,000. هذه راهي demi-saison كيما هذه راهي خلاص، انا حطيناها راهي خلاص عندما نبقى منها. بارطاجيونا ال live خاوتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخرى ديك كابا لمن؟